صدقوني لما أقول إن الفيلم ده مش بس غير شكل السينما، ده كمان ساب بصمة مرعبة في علم النفس الاجتماعي ووثق لحظة تاريخية مهمة. إحنا في مقبرة ريفية معزولة شوية في ولاية بنسلفانيا بالنهار. عندنا أخ وأخت، جوني وباربرا، رايحين زي كل سنة يزوروا قبر أبوهم. جوني ده بقى شخصية يعني رخمة شوية، بيحب الهزار التقيل جدا، بيستغل إن أخته باربرا خجولة وبتخاف بسرعة، فبيبدأ يستفزها، يغير نبرة صوته ويقول لها الجملة الأيقونية بتاعته وهو بيضحك: هم جايين يا باربرا. الجملة دي لوحدها بقت علامة مسجلة في تاريخ الرعب. المشكلة بقى إن الهزار ده بيقلب بجد في ثانية، وهم واقفين بيظهر من بعيد راجل شاحب جدا، حركته بطيئة وبيمشي بطريقة غريبة ومتقطعة. دقيقة واحدة بنتنقل من إخوات بيهزروا لواقع دموي مرعب. ودي كانت الصدمة الأولى اللي روميرو بيديها للمشاهد. مفيش تمهيد، مفيش تفسير. باربرا بتلاقي نفسها فجأة لوحدها، أخوها جثة قدامها والراجل ده لسه بيحاول يمسكها. الرعب هنا مش بس في الوحش، الرعب في كسر الإحساس بالأمان العادي. باربرا طبعا بتفقد أعصابها تماما، بتجري بأقصى سرعة وهي بتصرخ وبتركب عربيتهم عشان تهرب. بس يا فرحة ما تمت، بتكتشف إن مفاتيح العربية كانت مع جوني. لحظة التوتر من كتر الرعب بتنجح بس إنها تفك فرامل اليد وتخلي العربية تتدحرج بيها على منحدر وتكمل لحد ما تخبط في شجرة. بتضطر تسيب العربية وتكمل جري على رجليها في وسط الحقول لحد ما توصل لمزرعة فيها بيت باين عليه إنه مهجور. الراجل الغريب ده لسه ماشي وراها ببطء بإصرار يخوف. لما بتدخل البيت بتاخد نفسها وتفتكر إنها لقت الأمان، بس الصدمة الأكبر كانت مستنياها جوه. بتطلع السلم وتلاقي جثة، بس مش أي جثة، دي جثة متقطعة ومأكولة نصها. مشهد الجثة ده كان صادم جدا لجمهور سنة 68، أكيد حاجة مش متعودين عليها. وقتها المثير للاهتمام هنا هو قرار تصوير الفيلم بالأبيض والأسود. كتير من الناس بتفتكر إن ده كان عشان ميزانية الفيلم كانت ضعيفة جدا، وده حقيقي جزئيا صح، حقيقي جزئيا، لكن التأثير النفسي للقرار ده كان مذهل. الأبيض والأسود زود الإحساس بالواقعية، خلاها تبان وكأنها لقطات من نشرة أخبار أو فيلم وثائقي. فعلا غياب الألوان خلى التركيز كله على لغة الجسد، الظلال وحركة الوحوش البطيئة اللي بدأت تتجمع وتحاصر البيت. تحس إن البيت ده اتحول لمصيدة. الأجواء بقت بتخنق، وكل ما باربرا بتبص من شباك تلاقي وحش جديد بيقرب. الأمل كان شبه معدوم، بس في اللحظة دي بيحصل تغيير جذري في الديناميكية بتاعة الأحداث. بيظهر شخصية بن. دخول بن ده كان نقطة تحول. راجل أسود بيوصل للبيت بعربية بيك اب، وشخصيته بتعكس تناقض تام مع حالة الانهيار والصدمة اللي باربرا فيها. بن راجل هادي، عملي، شاطر جدا وحازم، بياخد زمام الأمور من أول ثانية. بيسحب باربرا لجوه وبيبدأ فورا يشتغل على تأمين المكان. بيكسر ترابيزة، بياخد ألواح خشب وبيبدأ يسمر الأبواب والشبابيك عشان يصد الوحوش اللي بتحاول تدخل. بن بيدي المشاهد إحساس إن العقل والمنطق لسه موجودين وإنه مش هيستسلم بسهولة. حضور شخصية بن كان ثوري بكل المقاييس. احنا بنتكلم عن سنة 1968 في أمريكا، سنة مليانة باضطرابات وحركة حقوق مدنية. إنك تجيب بطل أسود وتخليه هو الشخص العقلاني القائد اللي بياخد قرارات وبيحمي بطلة بيضة في فيلم رعب، ده كان شيء غير مسبوق في السينما السائدة وقتها. بن بيمثل القيادة العقلانية وسط الفوضى، بس هو بيحاول يسيطر على الوضع ويحصن المزرعة. بيكتشف مفاجأة بتشلب الموازين تماما: هم مش لوحدهم في البيت. دي كانت مفاجأة. بيكتشفوا إن في 5 أشخاص تانيين كانوا مستخبيين في القبو طول الوقت ده، وسامعين كل حاجة بتحصل فوق وما تحركوش. مين بقى؟ دول عندنا هاري كوبر، وده باختصار الراجل اللي كلنا عارفينه في حياتنا، عصبي، أناني، صوته عالي، ومقتنع إنه بيفهم أكتر من أي حد. معاه مراته هيلين وبنتهم الصغيرة كارين.
بس المشكلة إن كارين مريضة جدا ونايمة لأنها تعضت من واحد من الوحوش دي، ومعاهم كمان زوجين مراهقين هم توم وجودي. التشكيلة العجيبة دي من الشخصيات تحت سقف واحد وسط حصار مرعب هي الوصفة المثالية لكارثة من جوه البيت. هنا بقى الموضوع بيبقى مثير جدا، لأن الصدام بين بن وهاري بيبدأ فورا وبشكل عنيف. هاري شايف نفسه صاحب الحق في القيادة، ومقتنع تماما إن القبو ده هو المكان الوحيد الآمن. مصر إنهم ينزلوا كلهم ويقفلوا الباب على نفسهم ويستنوا المساعدة. على الناحية التانية بن بيفكر باستراتيجية مختلفة تماما. بن بيقول له هاري صراحة، القبو ده فخ موت بالظبط، مفيش منه غير مخرج واحد بس، الباب اللي فوق. لو الوحوش كسروا الباب ده هيبقوا محشورين تحت ومفيش أي فرصة للهروب. عقلانية بن بتخليه يشوف إن أحسن فرصة للنجاة هي تحصين البيت الكبير، لأن في مساحة للتحرك وأكتر من مخرج للطوارئ. الصراع ده بيقسم المجموعة. توم وجودي بيقتنعوا بكلام بن وبيقفوا معاه. هيلين بتبقى مترددة ومحبطة من عصبية جوزها، وهاري بيفضل يعاند ويصرخ. الصدام ده هو القلب النابض للفيلم. إزاي هاري بيمثل الخوف الانعزالي، الرغبة في الانغلاق والسيطرة على مساحة صغيرة حتى لو كانت وهمية. هو مش بيفكر في الحل، هو بيفكر إزاي يحس بالأمان المؤقت. وبن بيمثل التفكير العملي والمواجهة المفتوحة. صح، انهيار التعاون بين البشر تحت الضغط ده هو الرعب الحقيقي اللي روميرو عايز يوصله. يشتغلوا كفريق، غالبا صراعاتهم الداخلية وعنادهم والأنا بتاعتهم بتكون هي السبب المباشر في هلاكهم قبل حتى ما الوحش يوصل لهم. وده بياخدنا اللي بيحصل بعد كده لما بيلاقوا راديو وتلفزيون شغالين وبيبدأوا يعرفوا اللي بيحصل في العالم بره. المزرعة دي الأخبار مرعبة، التقارير بتأكد إن دي مش حادثة فردية، دي موجة من جرائم القتل الجماعي بتضرب الساحل الشرقي الأمريكا بالكامل. المذيعين بيقولوا إن الموتى بيرجعوا للحياة بطريقة غامضة، وعندهم جوع رهيب للحوم البشر، والأهم إنهم بيقولوا إن الطريقة الوحيدة للقضاء عليهم هي تدمير المخ. بس الغريب بقى في التقرير التلفزيوني إنه بيطرح نظرية عجيبة جدا لسبب الظاهرة دي، نظرية المكوك الفضائي. أيوة، المذيعين بيتناقشوا إن السبب ممكن يكون إشعاع تسرب من مكوك فضائي أمريكي كان راجع من كوكب الزهرة وانفجر في الغلاف الجوي. المخرج هنا دخل موضوع المكوك الفضائي لأنه انعكاس ذكي جدا لروح العصر في الستينات. إحنا بنتكلم عن فترة الحرب الباردة، سباق الفضاء بين أمريكا والاتحاد السوفيتي، والخوف المستمر من التكنولوجيا النووية والإشعاع. الناس وقتها كانت مرعوبة من فكرة إن العلم والتطور السريع ده ممكن يجيب نهايتهم. فالمخرج روميرو استخدم المكوك الفضائي كمبرر علمي زائف بيعكس قلق المجتمع وقتها. ورغم إن التقرير بيحاول يدي تفسير، إلا إنه في الحقيقة بيزود حالة اليأس. لما المجموعة اللي في البيت بتسمع الأخبار دي بيدركوا إن الحكومة نفسها مش فاهمة اللي بيحصل، وإن مفيش مساعدة جاية في الطريق. الإحساس باليأس بيبقى مسيطر. بن بيفهم إنهم لو فضلوا محبوسين في البيت هيموتوا بالبطيء، فبيقرر إنه لازم ياخد فعل، لازم يحط خطة للهروب. والخطة كانت ذكية نظرياً. في مضخة بنزين بره في أرض المزرعة، بن فكر إنهم يخرجوا ويملوا عربية البيك اب بتاعه بالبنزين ويهربوا كلهم بالعربية. المكان آمن طام، وجودي بيقرروا يساعدوه. بيتسلحوا بالبلات اللي لقوها في البيت وبيعملوا مشاعل نار عشان يبعدوا الوحوش. وهم خارجين بيفتحوا الباب وبيجروا على العربية وسط الزومبي. لكن اللي بيحصل بعد كده كارثة مأساوية بكل المقاييس. خطة ممتازة على الورق، لكن التنفيذ على أرض الواقع كشف عن أسوأ عدو للبشر وقت الأزمات، الخوف والذعر اللي دمر كل حاجة. وهم بيحاولوا يملوا العربية، من كتر الضغط وتجمع الوحوش حواليهم طام إيده بتتهز وبالغلط بيكب بنزين على العربية وعلى الأرض. وبحركة سريعة غير محسوبة الشرارة من المشعل بتلقط في البنزين المسكوب،
في لحظات العربية بتولع بالكامل. توم بيحاول يحركها عشان يبعدها عن المضخة، بس الأوان بيكون فات. العربية بتنفجر انفجار ضخم جدا، وتوم وجودي بيموتوا متفحمين جواها. والمشهد مش بيقف هنا. الكاميرا بتورينا مشهد من أبشع ما يمكن. الوحوش والموتى الأحياء بيبدأوا يتجمعوا حوالين حطام العربية المشتعل، وبيمدوا إيديهم يسحبوا البقايا المحترقة لتوم وجودي ويبدأوا ياكلوها. المشهد ده قمة في الفشل والعدمية، وده بيطرح سؤال مهم جدا عن تأثير الضغط النفسي على اتخاذ القرار. الخطة زي ما قلنا كانت قابلة للنجاح، لكن الخوف بيخلي أبسط حركات معرضة للفشل. روميرو هنا قاسي جدا على أبطاله. مفيش معجزات، مفيش بطل بيعمل المستحيل وينقذ الكل في آخر لحظة زي أفلام هوليوود التقليدية. كل محاولة للنجاة بتبوظ تماما بسبب الأخطاء البشرية اللي بتنتج عن الذعر. الفشل ده بيدي رسالة مخيفة للناجين اللي لسه في البيت، وهي إن كل الملاجئ وكل التحصينات دي مجرد مسكنات مؤقتة. البيت اللي بيحاولوا يحتموا فيه بيتحول قدام عينيهم لمقبرة بطيئة. الإحساس بالاختراق ده بيوصل لقمته لما بن المحطم بيرجع يجري على البيت بعد ما فقد توم وجودي، والأهم إنه فقد وسيلة الهروب الوحيدة في الوقت ده. عدد الوحوش بره بيكون تضاعف، بقوا جيش من الموتى، محاصر المزرعة من كل شبر. الهجوم بيبقى أعنف وأشرس، وبيبدأوا يكسروا الخشب اللي بان سمروا على الشبابيك، وإيدين الموتى الأحياء بتبدأ تخترق الحيطان والبيبان. وفي وسط كل الفوضى دي، وفي اللحظة اللي المفروض يتكاتفوا فيها عشان يسدوا الثغرات، هاري بيعمل أسوأ حركة ممكن تتخيلها. الراجل ده اللي طول الوقت بينظر عليهم بيسيب بن يواجه الوحوش لوحده على الباب، وبيجري زي الجبان على القبو، وبيقفل الباب من جوه ويسيب بن بره يموت. خيانة هاري هنا هي تجسيد للانهيار الأخلاقي كامل في لحظات الرعب القصوى. القناع بيقع، وهاري بيختار نفسه حتى لو على حساب الشخص الوحيد اللي كان بيحميهم. لكن بن مش بيستسلم بسهولة، بيكافح بكل قوته، بيضرب النار وبيزق الوحوش، وبينجح بصعوبة إنه يوصل لباب القبو ويكسره. ولما بيدخل القبو بيكتشف إن الكارثة الحقيقية ما كانتش جاية من بره، الكارثة كانت جوه. المشهد جوه القبو ده حقيقي بيجمد الدم في العروق. بن بيدخل وبيلاقي البنت الصغيرة كارين اللي كانت نايمة طول الفيلم بسبب العضة ماتت ورجعت للحياة كزومبي. والمفزع بقى إنه بيلاقيها قاعدة فوق جثة أبوها هاري وبتاكل في دراعه. ولما الأم بتسمع الدوشة وبتنزل القبو، ولما بتشوف المنظر ده من كتر الصدمة والرعب ما بتقدرش تنطق، بتتراجع لورا وهي مش مستوعبة إن بنتها الصغيرة اتحولت وبقت وحش من الزومبي. وفي اللحظة اللي الأم بتنهار فيها، كارين بتمسك مجرفة كانت محطوطة في القبو، وبكل برود بتطعن أمها بيها وتقتلها. بن بيلاقي نفسه واقف قدام مذبحة عائلية كاملة، وبيضطر في النهاية إنه يرفع بندقيته ويطلق النار عليهم كلهم عشان ينهي الكابوس ده. حاجة في منتهى الرعب والعبث. المشهد ده مفصلي ومهم جدا في الفيلم. هو بيأكد بشكل قاطع إن القبو اللي هاري كان مقتنع إنه الملاذ الآمن طلع هو فعلا فخ الموت زي ما بنحذر منه من الأول. الهلاك والدمار ما جاش من الوحوش اللي كسرت بيت البيت، جه من جوه العيلة نفسها. دي استعارة واضحة جدا لفكرة إن الانغلاق والعناد وتجاهل الخطر الداخلي أدى لدمار شامل. العيلة اللي بتمثل النواة الأساسية للمجتمع قتلت بعضها في أكتر مكان كانوا فاكرينه آمن. العزلة مش بتحمي من الرعب، أحياناً بتخليه ينفجر جواك. بعد الليلة الطويلة المرعبة دي واللي كانت كلها دم وصراعات ويأس، بيجي وقت طلوع الفجر. أخيراً النور بيطلع والأصوات بره بتهدى. بن هو الناجي الوحيد من كل المذبحة دي. أب ليل محبوس في القبو بعد ما طهروا من الزومبي اللي كانوا فيه. الصبح لما بيطلع، بن بيكون عبارة عن إنسان مستنزف تماماً بدنياً ونفسياً. وفجأة بيسمع أصوات حقيقية من بره، مش أصوات وحوش، أصوات بشر. فرقة مسلحة من المدنيين والميليشيات التابعة للشريف المحلي ماشيين في المنطقة ومعاهم كلاب صيد، وبيقضوا على أي زومبي بيقابلوه بطلقة في الراس. بن بيحس أخيراً بالراحة.
الكابوس خلص والإنقاذ وصل. بيطلع بحذر من القبو للدور الأرضي وبيقرب من الشباك عشان يبص عليهم ويلفت انتباههم إنه ناجي. ودي اللحظة اللي بتضرب المشاهد في مقتل، اللحظة الأكثر مأساوية وسخرية في تاريخ السينما. بن، البطل المغوار اللي قاد وخطط وحارب وحافظ على إنسانيته وعقله، بيقف على الشباك. الفرقة المسلحة اللي بره بتبص ناحية البيت، بيلمحوا حركة وبيشوفوا شكل بين المرهق وظله من بعيد، وبدون أي محاولة للتحقق، بدون ما يسألوا أو يقربوا، واحد من الفرقة بيرفع بندقيته ومن غير أي تردد بتطلع قلقة واحدة بتخترق راس بن وتوقعه ميت في الحال. نهاية بتخليك تقعد مذهول قدام الشاشة. المشكلة إن الفيلم ما بيوقفش هنا، روميرو بيكمل ضرب في أعصابنا لحد آخر ثانية. الفيلم بيقفل بمونتاج من صور ثابتة بالأبيض والأسود، عاملة زي صور الجرايد أو التقارير الوثائقية. الصور دي بتورينا أعضاء الفرقة المسلحة وهم بيدخلوا البيت، بيلاقوا جثة بن، وبدل ما يدركوا خطأهم بيتعاملوا معاه زيه زي أي وحش. بيجروا جثته باستخدام مخالب لحم حديد، بيسحبوه بكل قسوة على الأرض وبيرموه في كومة نار كبيرة مشتعلة مع جثث الزومبي اللي هو كان بيحاربهم طول الليل. دورة العنف انتهت، الأزمة خلصت، بس التمن كان إن البطل الحقيقي للقصة دفع في حياته بالغلط. لو ربطنا ده بالصورة الأكبر هنفهم ليه النهاية دي كانت زلزال في سنة 1968. إزاي؟ السنة دي شهدت اغتيال مارتن لوثر كينج، وشهدت مظاهرات عنيفة وقمع بوليسي للحقوق المدنية، وصور مشابهة جدا كانت بتيجي من حرب فيتنام. الميليشيا أو الفرقة المسلحة دي المكونة من رجال بيض معاهم بنادق وكلاب بتمثل السلطة أو المجتمع لما بيتصرف بردود أفعال سريعة وعنيفة تحكمها الأحكام المسبقة والخوف الجماعي. في النهاية بنشكركم جدا إنكم وصلتم لحد هنا. دي كانت رائعة المخرج جورج روميرو الكلاسيكية، فيلم Night of the Living Dead أو ليلة الموتى الأحياء. اكتبوا لنا في التعليقات، هل النوع من الأفلام دي بتعجبكم ولا بتحبوا أنواع تانية؟ وما تنسوش تشتركوا في قناتكم فيلم تو كليك وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. شكرا ليكم وإلى اللقاء في ملخص جديد. سلام.